الله يا ربي، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله. السلام عليكم خاوتي خواتاتي، شوية partage، شوية commentaire. عندنا حويجات خفاف نعتوهم لكم برك ونطبقوا على خاطر علاه ما بقاش، والسلعة normalement ما نزيدوش نجيبو. اللي لحق الحق واللي ما لحقش ربي يعاونو العام الجاي ان شاء الله. هيا خاوتي، حبه حبه، خليونا نبدا لكم live خفيف واش جبت لكم اليوم برك ونتكلوا على ربي. ما تقوليش مازلتو راكدين، مازال ما طلع لي حتى واحد. يا ربي مادام ما عندناش الغاشي برك. خاوتي كيما قلنا لكم، مساء الخير خويا ياسين، ام سند الدين، مساء النور اختي العزيزة، ربي يبارك فيك ان شاء الله. خاوتي المهم الناس اللي مازالت برك ما تعرفناش وضحوا لهم ربي يبارك فيكم. هذه طريق تاع الواد، هذاك ال centre commercial، هذا الواد، هذه ال centre commercial المسكر هذا، هم قبل ال centre commercial احمد مهناوي، تخرجوا من هنا على الباب من الكبير تجي طريق سطيف تشوفوا طول المحل تاعنا. المهم المحل تاعنا راه في الباطمات الصغار ماشي في العاليين. المهم هيا حبه حبه خلينا نبداو، راه غير ام سند معايا. الشاهد ايلول، صباح النور اختي العزيزة. يعني والله حبيت ن profiter برك مادام ما كاينش الغاشي، ها بدا يدور الغاشي شوية. المهم الميده تاع 100 راهي دخلت، كاينه وكاينه بقوة، خشن كيما تعرفوا، حاجة نظيفة بزاف ما شاء الله. ليلة ما نوصل، هاي نجيكم هنا 3 pièces تاع الدوش، ها 3 pièces تاع الدوش تاع 120 ولات ب 85، ها 85 couvre canapé. حبيت نقول لكم couvre canapé، ها واش جبت جديد حتى دوك تنحونا الغاشي من هنا. المهم couvre canapé اشرفها. المهم ها هذا تاع 100,000 دخل غير اليوم خاوتي، كنت انا منه فيه، ها مازال حتى عريض يعني مطرح 75 سنتيم يجي، هذا فيه 65، ها درناه. المهم مازال حتى الكبر. كنت انا منها فيها صافي، لهنا ما فيهش درا كيما نتاع 150 دوك نشوفوا معكم. ها شوف منا مع الناس فريدة، المطرح 3 مليون راه متوفر، ال canapé 350,000، ها مازال كاين، زدنا جبنا منه. الزوره كاينه. ال tapis تاع الدخلة 45,000 في الكبير في المليح ما شاء الله، وهذا ب 5 استغفر الله ب 20,000 وزوج ب 35,000، هذو تاع الدخلة. هذه تاع 250. ربي يجيب الصوبر. يرحم والديك خويا. الله خير ما ديش حطمونا عواشر عواشر، طلعوا تفرجوا وشريوا من عند خوكم، عنده حوايج يسخفوا تاع زوله. ربي يبارك فيك اختي العزيزة ام سلام، ربي يهنيك. عايشك برك من هي. شوفي ديتي فوق 500، ما تديها في الضربة. هي ما موش سمعنا والله جيت هي، وسامحيني نميمة. خوتي باش نماركيو في الطومبوله موش يعني اللي تقضات عليا الشهر اللي فات وتجي دوك تقول لي ماركيني، يعني ماهيش بحالها. هاي شوف معاهم ها couvre canapé تاع 100 دخل quantité كاينه واش حبيتو. المهم ها كاينه quantité اللي تحبوا، ها les couleurs اللي حبيتو. هذا راه يدير 130,000 عند الناس الكل، راهو عندنا ب 100,000. couvre canapé يعني ربي يبارك ما شاء الله. زوج مخاط les panneaux راهم زادوا دخلوا les panneaux، وهذا تاع 150,000 الزوج مطارح وربع كنابيات. هي زوج مطارح وربع مخاط هكذا ب 150,000، 150 150. خاوتي الشيء اللي طار لي هذا هو صح. هذا تاع ال rideau، ال rideau راني زاد دخلت بقوة، اللي جاو يعني البارح وما لقاوش les couleurs راهو زاد دخل. هذا ب 150,000 خاوتي، 280، انا مديكلاريه 270. السلام عليكم. شو مع الناس من هنا. ها يا خالتي، السلام الله، ربي يوفقنا ويوفقكم. ام ايوب الله يبارك خويا، تستاهل كل خير، ربي يبارك في اختي العزيزة. هذا راه دخل ودخل فيه حتى في ال gris، راه وين داروا في ال gris؟ ها في ال gris تاعو خاوتي، يعني حاجة ما شاء الله. اشرف اروح منا اشرف. انا خاصنا نقول لك. واش خاصو خويا؟ تاع ال rideau. ما كانش، بقات لي حبه فريدة، ها وين راهي؟ triangle. triangle، بقات حبه فريدة. هذيك اللي في قرني. يعطيك الصحة. هذا ب 150 في ال gris، يعني يا ربي يبارك ما شاء الله. 20. ام عصام ربي يبارك في اختي العزيزة. ها حط تشوف لي، زيد حلي تاع 90,000، هذا يزيد خلق هذا تاع 90. كنت تفريت مع الناس بقى خليت اشرف معايا. ها هذا تاع 90,000، يعني حاجة ما شاء الله. الباليت ها les couleurs، ها les couleurs ما يبانوش مليح، ها les couleurs ربي يبارك، يعني حاجة classe، حاجة ما شاء الله. تاع 85 ثاني عندنا تاع 90,000، ها هو ثاني زاد دخل درك. ها les couleurs اللي فيه في ال gris، المهم les couleurs كل كاين خاوتي. يعني حطينا هذا في حتى ال rose تاع 150، تاع 150 في حتى ال rose. تطوال حق 6 مترات. هاي مش double. اشوف اشوف، مدخلين في بعضهم خويا، مدخلين في بعضهم. داخل بعضهم. شوف تما زوج داخلين في بعضهم تطوال. تطوال حتى 3 مترات. ايوا صافي، تحب دير زوج تواقي دير زوج تواقي. مثلا كيما ال rideau هذا، كيما ال rideau هذا تجي فيه. هذا ال rideau بالذات يجي فيه. ما عنديش ثقة، عندي poste هكذا طويل. يعطيك الصحة. مهم تحب حتى ال rideau هذا ويجي فيه. ها باطل ب 150,000. شوف اشرف من هنا. والله السومه الاخرى تاعو قداه؟ هاي كي السومه الاخرى اخويا. هذا 85 الروبو 185. الطابله ها واش قعد لنا خاوتي؟ الطابله واش قعدت لنا؟ 150,000. الباسينات والمشاكل هذيك راهي كاينه. ربي يبارك فيك خويا، عايشك عايشك. صح هذا 150. الباسينات راهم كاين 3 ب 20، 10,000، 20,000، 15,000، 10,000، 45 و 35. بانيو الكبير ب 30,000، هذا البانيو الكبير ب 30,000. المهم واش راح نقول لكم، تاع الصالون راهي دخلت بقوة 370,000 في ال qualité، في المليحه، في المخيره خاوتي، في الخشن، في كلش، يعني حاجة تلقاوها ما خير من هكا. نعطيكم واش تحبوا. ها حاجة ما شاء الله. مخدة اللي زاد دخلت حق، هبطناها منا. ها 45,000، واللي des quantités بزاف فيها السومه. اميره اخلاقي، اميره اخلاقي. خوتي يعني سمحوا لي والله غا درت ال live على غفلة وزادوا جاونا شوية تاع غاشي نسا من هيه، يعني والله غا سامحوني ما نقدرش نكمل لكم live، بصح ممكن بربي ان شاء الله العشية نكمل لكم live. المهم الناس اللي مازالت ما سمعتش الطنبوله راني نديرها بالاثنين ان شاء الله. هذا الوقت ولا بعد هذا الوقت شوية جويل 11. ماذا بكم تشرفونا، يعني اللي هذا كيشرفنا، يعني قادر يسمع اسمه ثم قادر اي حاجة باش نديروها شفهيه قدام الغاشي قدام ربي وعباده هكذا. هاي السلام عليكم.